Bonjour chers amis, j'espère que vous allez bien et marhaba bikoum une autre fois. Toujours dans notre premier chapitre, les amortissements. في la vidéo اللي قبل شفنا كيفاش نحسبوا l'amortissement ملي كيكون عندنا سيستم d'amortissement constant. شفنا كيفاش كندريسيو le plan d'amortissement, كيفاش كنكونطابيليزيو la dépréciation sur le journal de l'entreprise. في هذه la vidéo ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا l'amortissement selon le système dégressif. غادي نشوفوا كيفاش كندريسيو le plan d'amortissement ou كيفاش كنenregistréو ou bien كيفاش كنكونطابيليزيو هاد l'amortissement ou bien la dépréciation sur le journal de l'entreprise في هاد لو كا. يعني في لو كا ملي كيكون عندنا amortissement dégressif. Et voilà les amis, d'abord غادي نشوفوا كيفاش كندريسيو le plan d'amortissement ملي كيكون عندنا système d'amortissement dégressif. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل دائما حاولوا انكم تفرقوا ما بين une immobilisation اللي شريناها في لو ديبي ديال ليكزارسيس و une immobilisation اللي كنشريوها او كور دو ليكزارسيس. هكا غادي يسهلوا عليكم مجموعه من لي كالكول في حال لا دوطاسيون. يعني دائما حنا كنحتاجوا الان في لا دوطاسيون، دونك ان غتكون باينه عندكم. حاجه اخرى غادي نحتاجوا ليها حتى في لو طو كونستون، لان هنا لو طو كونستون كنولي كنحسبوه على لي زاني ريستونت. غادي نشوفوا هذا الشيء باغ ابليكاسيون. اي فوالا ثاني حاجه خصكم تعرفوها هي الفورمول ديال لانويتي، كيفاش كنكالكوليو لانويتي. دونك لانويتي ملي كيكون عندنا سيستيم ديغريسيف كتساوي لينا الباز دو كالكول، هي هذه اللي كاتبه هنا، فوا لو طو روتونو فوا 1 sur 12. 1 كتريبريزونتي لينا دائما النومبر دو موا. الا لاحظتوا كاين فرق ما بين انويتي كونستانت اللي كنا كنحسبوها، يعني لا فورمول ديال لانويتي كونستانت ملي كيكون عندنا امورتيسمون كونستانت، وما بين انويتي ديغريسيف. دونك في لانويتي كونستانت كنا كنديروا انويتي كتساوي لينا الفالور دوريجين فوا لو طو فوا 1 sur 12. وهذيك الفالور دوريجين كل عام كنا كنخدموا بها هي، يعني كل عام هي اللي كنابليكيو عليها لو طو باش كنحسبوا لانويتي. الوغ كو هنايا في لامورتيسمون ديغريسيف لانويتي كتساوي لينا الباز دو كالكول. يعني راه لا باز اللي غادي يعني لا باز اللي غادي تحسب بها لا دوطاسيون ديال 2010 ماشي هي لا باز اللي غادي تحسب بها لا دوطاسيون في 2011، ماشي هي ديال 2012، ماشي هي ديال 2013، ماشي هي ديال 2014. دونك مختلفين. غادي نشوف دونك الباز دو كالكول هنا شنو كتساوي لينا. الباز دو كالكول كتساوي لينا الفالور نيت كونطابل ou bien valeur nette comptable, c'est ça. Donc هادشي فهمناه. ثالث حاجه اللي خصكم تعرفوه هو كيفاش كنحسبوا لو طو ديغريسيف. دونك لو طو ديغريسيف كيساوي لينا لو طو كونستون فوا لو كويفيسيون. هذاك لو كويفيسيون ديجا محداه لينا لادمينستراسيون فيسكال selon la durée de vie ديال لي زيموبيليزاسيون. انا درت لكم هذا الجدول هنايا اللي لخص فيه لي كويفيسيون بثلاثه اللي عندنا. دونك الا كانت عندك واحد لي موبيليزاسيون اللي كتامورتا ما بين 3 و 4 سنين كان ابليكيو واحد لو طو ديال 1.5 على لو طو كونستون باش نحسبوا الطو ديغريسيف. الا كانت عندنا ما بين 5 و 6 كان ابليكيو الكويفيسيون 2. الا كانت اكثر من 6 سنين كان ابليكيو لو كويفيسيون 3، يعني كان ابليكيو 3 على لو طو كونستون. دونك دابا غادي نقراو ليكزامبل باش نبداو نعمرو لو بلان ديالنا. Donc un matériel de transport acquis le 6 janvier 2010 pour une valeur de 440 000 dirhams hors taxe, bien sûr لأننا كنحسبوا l'amortissement على l'hors taxe. Durée normale d'utilisation 5 ans, amortissement dégressif. السؤال كان عندنا dresser le plan d'amortissement. دونك بالنسبه للباز دو كالكول في 2010 غادي تبقى نفسها، يعني هي لا فالور ديال باش شرينا لي موبيليزاسيون، يعني 440,000 درهم. غادي نشوفوا لو طو ديغريسيف. دونك لو طو ديغريسيف غادي نطبقوا نفس لا فورمول اللي هو كيساوي لنا لو طو
كونستون فوا الكويفيسيون. طو كونستون شنو كيساوي لينا 100 على لا دوري. حنا عندنا لا دوري هي 5 ans. بما انها كتامورطا سور 5 ans عندنا الكويفيسيون 2. دونك غادي نضربوها في جوج، غادي تعطينا لوطو. دونك عطاتنا 40%. دونك حتى في لاني الثانيه غيكون نفس يعني لوطو ديكريسيف غيبقى ثابت. هو كيساوي لينا لوطو كونستون فوا الكويفيسيون. دونك غيبقى ثابت. دونك غادي ندير كوبي كولي على لي زاني كاملين. غادي نشوفوا دابا لوطو كونستون. لوطو كونستون كيفاش كنحسبوه؟ لوطو كونستون هنا قلت لكم ماشي فحال ملي كيكون عندنا سيستيم ديغريسيف سيستيم دامورتيسمون كونستون. تما كيبقى نفس لوطو كنابليكيوه على الفي او في لي زاني كاملين. الوغ كو هنا كنحسبوا لوطو كونستون على لي زاني ريستونت. دونك تو كونستون كيساوي لينا 100 على لي زاني ريستونت كما قلنا، يعني على الاعوام اللي بقاو لينا. دونك في 2010 راه باقي ما داز حتى شي عام، يعني باقي عندنا 5 سنين كامله. دونك نديرو 100 على 5 عطاتنا 20. في العام الثاني لوطو كونستون شنو غيساوي لينا 100 على لا دوري ريستونت. دونك هنا في 2011 راه ديجا داز عام ديال 2010، لان اصلا لي موبيليزاسيون شريناها في شهر واحد، يعني راه دوزات عندنا 12 شهر في 2010. دونك داز عام. دونك غادي نديرو 100 على 4، يعني 4 سنين من اصل 5. ديجا داز عام اللي هو 2010، بقات لينا 4 سنين. فوالا عطاتنا 25. بالنسبه لوطو كونستون في 2012 غادي يساوي لينا 100 على لا دوري ريستونت. شحال بقات لينا 3 سنين، لانه داز 2011 و 2010. فوالا 33,33. لوطو كونستون في 2013 يساوي لينا 100 على لا دوري ريستونت. شحال بقات لينا عامين، بقاتنا 50. و في لا ديرنيير اني 100 على 1، لان بقات لينا غير 1. دونك هي 100. فوالا دونك هي 100%. دونك دابا غادي نشوفوا لو طو روتوني. لو طو روتوني كناخذوا اكبر طو، يعني كنقارنوا ما بين طو ديكريسيف و طو كونستون. اكبر طو هو اللي غادي نحسبوا عليه لا دوطاسيون ديكريسيف. دونك شنو اكبر طو هنايا؟ هو 40%. العام الثاني ثاني 40، لان عندنا 40 مع 25. العام الثالث عندنا 40 مع 33.33، دونك كناخذوا 40. العام الرابع غادي ناخذوا 50، لان هنا عندنا طو كونستون كبر من طو ديغريسيف. وفي العام الاخر غادي ناخذوا 100%، لان عندنا 100 كبر من 40. دونك غادي نشوفوا لا دوطاسيون ديغريسيف كيفاش كنحسبوها. قلنا بلي لا دوطاسيون ديغريسيف كتساوي لينا هي الباز دو كالكول، كنضربوها في لوطو روتوني اللي هو 40%، ضربناها في 40%، وكنضربوها في ان سور ان. دونك حنا ان شحال دوزات عندنا في 2010؟ حنا شريناها في شهر واحد، وقلنا كيلكو سوا لو جور اون كونت لو موا اونتي. دونك خدمنا بها شهر واحد، شهر جوج، شهر 3، غادي نمشيو حتى لشهر 12. كاينه واحد الفورمول باش كنحدو النومبر ديال لي موا، هي 12 ناقص هذاك لو موا اللي حنا خدينا فيه لي موبيليزاسيون زائد 1. دونك 12 ناقص 1 زائد 1 هي 12. دونك بلاش ما نديرو في 12 على 12، لان هي 1. اي فوالا هنا عطاتنا لا دوطاسيون ديال 2010. بالنسبه لا دوطاسيون كونستونت
غادي نخدموها بالفورمول ديالها اللي كتساوي لنا هي الفالور دوريجين فوا لو طو كونستون فوا 1 sur 12. دونك هنا الفالور دوريجين عندنا هي 440000، غادي نضربوها في لو طو ديال 20%، لان عندنا طو كونستون هو 20%. بالنسبه ل 1 sur 12 هنا حنا شاريناها في او ديبي دو ليكزارسيس. دونك ان غادي تكون كتساوي لنا 12 على 12 صافي 1. دونك نقدروا اننا ما نديروهاش. دونك غادي تعطينا 88000. بالنسبه لي زوطخ اني يعني في 2011 2012 2013 2014 غادي يساويو لينا نفس لا دوطاسيون كونستانت، لانه في هاد لي زيكزارسيس كاملين من 2010 حتى 2012 مدوزه عندنا 12 شهر، لاننا حنا اصلا خدامين على اون ايمونيزاسيون اللي شريناها في او ديبي دو ليكزارسيس. دونك هنا ثاني عندنا 88000 88000 88000 88000. دونك غادي نشوفوا دابا كيفاش كنحسبوا لامورتيسمون ديروغاتوار. دونك لامورتيسمون ديروغاتوار هو الفرق ما بين لا دوطاسيون ديكريسيف ولا دوطاسيون كونستانت. دونك غادي نديرو ايغال، غادي نديرو دوطاسيون ديكريسيف اللي هي بي ناقص لا دوطاسيون ديكريسيف ناقص لا دوطاسيون كونستانت. اي فوالا عطاتنا 88000. دونك ملي كتعطينا واحد لا فالور بوزيتيف يعني كتكون دوطاسيون ديكريسيف كبر من دوطاسيون كونستانت، كنديروها في الخانه اللي غتكون عندنا فيها دوطاسيون نون كورونت. الا كانت نيجاتيف غنديروها في الخانه الثانيه اللي فيها ريبريز نون كورونت. دونك هنا في هذه الحاله كانت عندنا لا دوطاسيون ديكريسيف كبر من دوطاسيون كونستانت، دونك كانت عندنا دوطاسيون نون كورونت يعني الفرق كان بوزيتيف. بالنسبه للفالور نيت كونطابل شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لينا الباز دو كالكول ناقص لا دوطاسيون ديكريسيف. عقلوا عليها، الفالور نيت كونطابل كتساوي لينا الباز دو كالكول ناقص لا دوطاسيون ديكريسيف، ماشي لا دوطاسيون كونستانت، كنقصوا منها لا دوطاسيون ديكريسيف. اي فوالا دونك عطاتنا عطاتنا 264000. دونك هاد 264000 غادي تكون هي الباز دو كالكول في 2011، هي اللي غادي نابليكيو عليها لو طو باش نحسبوا لا دوطاسيون ديكريسيف. هادشي اللي قلت لكم يعني بالنسبه لامورتيسمون كونستون كتبقى عندنا نفس الباز دو كالكول، الوغ هنا كتبدل. دونك هنا غادي نكتبوا 264000. دونك غادي نحسبوا لا دوطاسيون ديكريسيف شنو غادي تساوي لينا. هاد الباز دو كالكول جديده اللي هي 264000 غادي نضربوها في لو طو روتونو اللي هو 40%. عندنا 12 شهر دونك ما غاديش تخلق لينا حتى شي مشكل. اي فوالا هذه هي لا دوطاسيون ديكريسيف 2011. دونك شنو كيبان لكم يعني هنا كتبان لينا بلي دوطاسيون ديكريسيف كبر من لا دوطاسيون كونستانت، دونك غادي تكون عندنا دوطاسيون نون كورونت. دونك نديرو ايغال دوطاسيون ديكريسيف ناقص دوطاسيون كونستانت. اي فوالا بالنسبه للفالور نيت كونطابل شنو غادي تساوي لينا؟ غادي تساوي لينا الباز دو كالكول ناقص لا دوطاسيون ديكريسيف، ما تغلطوش. اي فوالا وهاد لا فالور اللي خرجت لينا راه هي الباز دو كالكول ديال 2012. دونك خرجت لينا 158400. دونك لا دوطاسيون في 2013 شنو غادي تساوي لينا؟ هاد لا باز دو كالكول جديده كنضربوها في لو طو غوتونو اللي هو 40%. اي فوالا هنا شنو كيبان لكم؟ كيبان لكم مزيان بلي لا دوطاسيون ديكريسيف ولات صغر من لا دوطاسيون كونستانت. دونك غادي تكون عندنا ريبريز يعني ملي غنديرو لا ديفيرونس غتخرج لينا بالموا. دونك غنديرو ايغال مادام كتخرج لينا بالموا ريبريز راه كتعني لينا موا، دونك حنا غادي نرجعوها بلوس. ريبريز يعني ريبريز راه كتعني لينا الموا، دونك حنا ملي غادي تخرج لينا الريزولطا بالموا وغادي نحيدو هذيك الموا. دونك شنو كتساوي لينا؟ غنديرو دوطاسيون ديكريسيف
ناقص لا دوتاسيون كونستونت. غادي تشوفوها كيفاش غادي تخرج لينا موا. شفتوا خرجت لينا موا، خرجت لينا موا. دونك انا باش غادي نجنب هذيك الموا غادي نبدا ندير دوتاسيون كونستونت ناقص دوتاسيون ديغريسيف، ولا غادي نكتبها نيشان. دونك نخدم بالارقام 63360 ناقص 88000 عطاتنا ناقص 24640. دونك ثاني كتخرج ليا بالموا، يعني حيت انا خدامه باكسل ما غاديش يبغي يحيد ليا هذيك الموا. دونك انا غادي ندير العكس، غادي ندير 88000 ناقص 63360 باش تخرج ليا لا فالور بوزيتيف. حيت اصلا ريبريز قلنا كنعنيو بها الموا، دونك ما غاديش نديرو ريبريز وموا. الا درنا ريبريز وموا غتولي عندنا دوتاسيون. فوالا. دونك دابا غادي نحسبو الفالور نيت كونطابل. الفالور نيت كونطابل كتساوي لينا باز دو كالكول ناقص لا دوتاسيون ديغريسيف. اي فوالا، هذه هي الباز دو كالكول ديال 2013. يعني دائما الفالور نيت كونطابل في لاني ان كتكون هي الباز دو كالكول ديال لاني ان بلس 1. دونك هنا غادي نديرو 95040. لا دوتاسيون ديغريسيف غادي تساوي لينا الباز دو كالكول فوا لو طو روتوني اللي هو 50%. اي فوالا. دونك هنا ثاني كتبان لينا بلي دوتاسيون كونستونت، يعني دائما غادي تبقى لينا دوتاسيون كونستونت هي اللي كبر من ديغريسيف، يعني ديغريسيف صغر منها. دونك غادي تكون عندنا ريبريز. دونك ثاني باش انا نتجنب هذيك الموا غادي ندير دوتاسيون كونستونت ناقص دوتاسيون ديغريسيف. اي فوالا. اي بالنسبه للفالور نيت كونطابل شنو كتساوي لينا؟ الفالور دوريجين ناقص دوتاسيون ديغريسيف. اي فوالا. اي اونفان هاد الفالور نيت كونطابل ديال 2013 هي الباز دو كالكول ديال 2014. دونك هي 47520. دوتاسيون ديغريسيف شنو غادي تساوي لينا؟ هي الباز دو كالكول فوا 100%. ثاني عندنا ريبريز. دونك غادي ندير ايغال، غندير دوتاسيون كونستونت. اوكي، غادي ندير دوتاسيون كونستونت ناقص دوتاسيون ديغريسيف. هي نورمالمون كنديرو دوتاسيون ديغريسيف ناقص دوتاسيون كونستونت، وكنحيدو الموا. غير انا حيت خدام باكسل باش حيت ما لقيتش كيفاش نحيد هذيك الموا. دونك درت دوتاسيون كونستونت ناقص دوتاسيون ديغريسيف باش تخرج ليا اون فالور بوزيتيف. اي فوالا. اي اخر فالور نيت كونطابل شنو كتساوي لينا؟ الباز دو كالكول ناقص لا دوتاسيون ديغريسيف. غادي تساوي لينا زيرو بيان سور، لاننا حنا كنا خاصكم ضروري تشوفوا الفيديو اللي قبل. يعني دائما في لاني الاخرى كنلقاو الفالور نيت كونطابل كتساوي لينا زيرو، والكومول دامورتيسمون كنلقاو كيساوي لينا الفالور دوريجين. دونك حنا الا جمعنا لا سوم ديال لي دوتاسيون ديغريسيف غادي نلقاوهم كيساويو لينا 440000. اي فوالا. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون ديال لامورتيسمون في لو كا ملي عندنا سيستيم دامورتيسمون ديغريسيف. Bon, chers amis, فيما يخص la comptabilisation de l'amortissement, c'est-à-dire l'enregistrement de la diminution في le journal de l'entreprise, ملي تيكون عندنا système d'amortissement dégressif, l'écriture اللي كنديرو تتنقسم لدو étapes.
يعني فيها جوج المراحل. المرحله الاولى كنسجلوا لا دوطاسيون كونستونت، والثاني حاجه يعني ليطاب الثانيه كنسجلوا لامورتيسمون ديروغاتوار، يعني الفرق ما بين لامورتيسمون كونستون و لامورتيسمون ديغريسيف. في الاصل حنا خدامين على يعني بسيستم دامورتيسمون ديغريسيف. دونك في لو جورنال خاصنا نلقاو لو مونطون ديال لا دوطاسيون ديغريسيف، ولكن ليطا ما كتعترفش بالامورتيسمون ديغريسيف. لهذا كنسجلوا لامورتيسمون كونستون، ومن بعد كنسجلوا الفرق ما بين لامورتيسمون كونستون ديغريسيف. من بعد كنسجلوا الفرق ما بين لامورتيسمون كونستون ولامورتيسمون ديغريسيف، باش في الاخير لو مونطون اللي غادي نسجلوه في لو جورنال ديال لونتربريز ما يكونش اكثر او اقل من لا دوطاسيون ديغريسيف اللي نورمالمون هي اللي خاصنا نسجلوها. دونك دابا غادي نمشيو لو بلان دامورتيسمون باش نشوفوا لي مونطون ديال لا دوطاسيون ديال 2010، لانني انا سجلت لكم لا دوطاسيون اللي في 2010 وسجلت لا دوطاسيون اللي عندنا في 2013. دونك كنشوفوا لا دوطاسيون اللي عندنا في 2010. دونك الا شفتوا في 2010 لا دوطاسيون كونستونت شحال فيها 88000، والفرق ما بين لامورتيسمون ديغريسيف والكونستون كان عندنا بوزيتيف في 88000، يعني لقيناها دوطاسيون نون كورونت. دونك في لونغوجيسترومون اول حاجه غادي نونغوجيستريو لامورتيسمون كونستون، غادي نديبيتيو لو كونت دوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles، وغادي نكريديتيو لو كونت امورتيسمون دي ماتيريال دو ترونسبور، يعني بحال ليكريتور اللي كنا كنديرو في لامورتيسمون كونستون. لو مونطون كانت عندنا 88000، يعني لا دوطاسيون كونستون. من بعد كنزيدو كنونغوجيستريو هذاك لامورتيسمون ديروغاتوار. دونك حنا كانت عندنا دوطاسيون نون كورونت اللي لقينا الفرق بوزيتيف، دونك غنديرو دوطاسيون نون كورونت بور امورتيسمون ديروغاتوار، وغنكريديتيو لو كونت بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار بلا فالور ديال الفرق ما بيناتهم. دونك الا رجعنا وشفنا الفرق ما بيناتهم فراه هو 88000 اللي عندنا في 2010. اي بالنسبه ل 2013 الى رجعنا للطابلو 2013 عندنا دوطاسيون كونستونت فيها 88000، وبالنسبه الفرق ما بين امورتيسمون ديغريسيف والامورتيسمون كونستون لقيناه نيجاتيف، يعني عندنا غوبريز فيها 40480. دونك شنو غادي نديرو؟ اول حاجه كنسجلوا لامورتيسمون كونستون dotation aux amortissements des immobilisations corporelles, كنكريديتيو لو كونت amortissement des matériels de transport 88000 اللي بلو مونطون ديال لامورتيسمون كونستون. اي في ليكريتور الثانيه غادي نسجلوا هنايا الغوبريز. دونك كنقلبوا هذيك ليكريتور اللي كنا درنا في لا دوطاسيون ملي كانت عندنا دوطاسيون نون كورونت، غير قلبناها، يعني كنكريديتيو كنديبيتيو provision pour amortissement dérogatoire ou qu'un crédité le compte de reprise non courante pour amortissement dérogatoire le montant ديال الفرق ما بين amortissement dégressif و l'amortissement constant كنا لقينا 40480. دونك انا شنو قلت لكم؟ حنا نورمالمون خصنا نسجلوا لو مونطون ديال لا دوطاسيون ديغريسيف ياك. دونك الا شدينا 88000 اللي سجلنا في 2010 وزدنا عليها لا دوطاسيون نون كورونت 88 زائد 88 تعطينا هي 160 تعطينا 176000 اللي هي لا دوطاسيون ديغريسيف اللي نورمالمون خصنا نسجلوها. دونك حنايا كانت يعني كان لامورتيسمون كونستون كان صغر من هذاك لو مونطون اللي عندنا في لامورتيسمون كونستون، صغر من لو مونطون اللي عندنا في لامورتيسمون ديغريسيف. دونك خصنا نزيدوا واحد لا فالور باش نكملوا هذيك لا دوطاسيون وتولي كتساوي لينا لا دوطاسيون ديغريسيف، لان حنا نورمالمون راحنا خدامين على سيستم دامورتيسمون ديغريسيف، غير هو في لونغوجيسترومون قلنا بلي ليطا ما كتعترفش بلامورتيسمون ديغريسيف، هو مجرد واحد لافونتاج فيسكال. يعني في لو ماروك كيعترفوا غير بلامورتيسمون كونستون. وبالنسبه للكريتور الثانيه
كنا لقينا لامورتيسمون كونستون، يعني في 2013 لقينا لامورتيسمون كونستون كبار، يعني لا دوطاسيون كونستونت كبار من لا دوطاسيون ديغريسيف. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقصوا من هذاك لامورتيسمون كونستون باش نرجعوا لامورتيسمون ديغريسيف، لانه نورمالمون ما خصناش نسجلوا واحد لا دوطاسيون اللي كبر من لا دوطاسيون ديال هذاك العام. داكشي علاش درنا الغوتريز ونقصنا هذاك الفرق ما بين لامورتيسمون كونستون و لامورتيسمون ديغريسيف. سي سا. دونك الا جمعنا 88000، الا شدينا 88000 ونقصنا منها 40480 غتعطينا هي لا دوطاسيون اللي نورمالمون كان خصنا نسجلوها، اللي هي 47520 2013. بون لي زامي دابا غادي نشوفوا لو كام اللي كتكون عندنا اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها au cours de l'exercice. Donc غادي ناخذوا نفس l'exemple، غادي نبدلوا غير لا دات ديال لاكيزيسيون. Donc on a supposé que هاد الماتيريال دو ترونسبور شريناه في لو 6 اكتوبر 2010. بقات عندنا نفس الفالور اللي خديناها بيه، نفس لا دوري ديوتيليزاسيون، نفس لو سيستيم دامورتيسمون. دونك بالنسبه لوطو ديغريسيف عارفين كيفاش كنحسبوه؟ هو لوطو كونستون فوا الكويفيسيون. طو كونستون هو 100 على 5 بويسكو هنا عندنا 5 غادي نضربوها في جوج هي 40. دونك غادي يبقى نفسو في لي زاني كاملين. لوطو كونستون قلنا كيساوي لينا هو 100 على لا دوري. هنا الا درنا دابا المشكله انه شريناه او كور ديال ليكزارسيس. دونك هذيك يعني في 2011 ملي غادي نبغيو نحسبوا على لا دوري ريستونت خصنا اما نحولوا هذيك 3 شهور لسنوات باش نقصوها، يعني نديرو 5 ناقص هذيك 3 شهور خصنا نحولوها لسنوات، يعني غنديرو 3 على 12. اولا غادي نوريكم واحد الطريقه اخرى اللي هي انا كنخدم بها، لانني كنحول لا دوري كامله كنحولها لاشهر، هكا كنسهل عليا. دونك بالنسبه للعام الاول كنديروا 100 على لا دوري كامله لانه باقي ما تنقص لينا والو. دونك كنديروا 100 على عندنا 5 سنين الا حولنا للشهور غادي نضربوا في 12. دونك تعطينا 100 على 60 على 12 قسمه 12. يعني هي غادي نكتبها لكم هنا لتحت حسن باش تعرفوا منين كنجيبها. دونك هنايا غادي نسوبريمي هادشي حتى الاخر. دونك عندنا لوطو طو كونستون شنو كيساوي لينا 100 على لا دوري، يعني على ان يعني على لا دوري. نكتب لكم فورمول هي الاولى. دونك انا قلت لك باللي شهوره غادي يخلقوا ليا مشكل. دونك غادي نحول هذيك ان كامله لشهوره. ملي غادي نحولها لشهوره غادي يولي عندنا طو كونستون كيساوي لينا 100 على، نكبر الكتابه باش يبان لكم مزيان، دونك 100 عندنا ان بلي زاني غادي نحولوها لشهوره. دونك غادي تولي عندنا هي ان صغيره اللي هي نومبر دو موا على 12. حنا دائما ملي كنكونوا حاضرين بشهوره كنقسموا على 12. دونك هذه ايكيفالون لاش
هادي ايكيفالون، غادي نضربو في المقلوب. عندنا واحد العدد، عندنا 100 على ان على 12، هي 100 في 12 على ان. سا دونك هذه هي الفورمول اللي غادي نخدمو بها. هاد الاخرى يعني طو كونستون غادي يساوي لينا طو كونستون كيساوي. دونك اخر حاجه كتبتها هي اللي غادي نخدمو بها. انا غير وريتكم منين جبنا الفورمول. هادي دونك هادي اللي ماركيتها ليكم هي اللي غادي نخدمو بها. دونك غادي نمشيو نحسبوا لو طو كونستون ديال العام الاول. طو كونستون في العام الاول غادي يساوي لينا 100 على لا دوري كامله، لانه باقي ما داز عندنا حتى شي حاجه، يعني اول عام يلاه بدينا خدامين. دونك 100 على 5 في 12، 100 نخدمو نيت بهاد الفورمول اللي درت لكم، نديرو 100 في 12 على 60، لان 5 في 12 هي 60، 100 في 12 على 60. فوالا غادي تعطينا الطو ديال 20%. في العام الثاني لو طو كونستون شنو غادي يساوي لينا؟ غادي يساوي لينا 100 في 12 على لا دوري ريستونت. دونك في 2011 شحال بقى لينا؟ بقات لينا 2011 2012 2013 2014 و 9 موا في 2015. دونك يعني بقى لينا هاد لا دوري كامله. دونك غنديرو 100 في 12 قسمه 60 هي لا دوري كامله، غادي نقصوا منها 3 شهور اللي دازت لينا في 2010. 60 ناقص 3 صافي 57. دونك غادي تعطينا لو طو الثاني اللي هو 21. غادي ناخذ لا كالكولاتريس حدايا باش نبقى نحسب لا دوري ريستونت. في 2012 لو طو كونستون شنو غيساوي لينا؟ 100 في 12 على لا دوري ريستونت. لا دوري ريستونت شنو بقى لينا؟ بقات لينا في 2011 قلنا بقات لينا 57 شهر. دونك في 2012 تبقى لينا 57 ناقص 12 شهر ديال 2011 تعطينا هي 45، يعني على 45. فوالا لو طو ديال لو طو في لا دوزيام اني. فوالا هذا هو لو طو ديال لو طو كونستون في 2012. دونك غادي نشوفوا لو طو كونستون في 2013 شنو غادي يساوي لينا. غادي يساوي لينا هو 100 على 100 في 12 على لا دوري ريستونت. دونك كانت بقات لينا 45 شهر. دونك غادي نديرو 45 غادي نقصوا منها 12 شهر ديال 2012 ناقص 12. 45 ناقص 12 تبقى لينا 33 على 33. اي فوالا لو طو كونستون في 2014 غادي يساوي لينا 100 في 12 على لا دوري اللي بقات عندنا 33 شهر. دونك غنديرو 33 شهر ناقص 12 شهر اللي دازت عندنا في 2013. 33 ناقص 12 غادي تعطينا 21. دونك 21
Voilà. Et la dernière année, شحال بقى لينا؟ دونك عندنا 100 في 12 دونك هنا ما غاديش نديرو 100 في 12. علاش؟ لان حنا ديجا قلنا بلي بقات لينا 21 شهر ياك. دونك 21 شهر الا عاودنا نقصنا منه 12 شهر ديال 2014 شحال يعطينا؟ هو 9 موا. دونك حنا ملي كنديرو هذيك 12 على ان راه كنعنيو بها 12 من اصل ان. بحال في الاول ملي قلنا في 2011 كانت عندنا 12 على 57 راه شي حاجه ريزونابل، يعني 12 من اصل 57 شهر. دابا في الاخر بقات لينا واش نقدروا نقولوا 12 على 9؟ ما يمكنش. 12 من اصل 9 انت اصلا ما عندناش حنايا 12 شهر، حنا عندنا غير 9 شهور، يعني ما نقدرش نقولوا 12 من اصل 9. دونك غادي نديروا 9 على 9. فلاني الاخرى كدير 9 على 9. يعني 9 هي لا دوغي ريستون. اي فوالا عطاتنا 100%، لان نورمالمون الا درنا 100 12 على 9 راه غادي تعطينا 133. شي حاجه اللي ماشي ريزونابل، يعني ما تقدرش تقول واحد لو طو فيه يعني 133%، راه ما كايناش. دونك لو طو ما كيديباسيش 100%. فوالا دونك غادي نشوفوا دابا لو طو غوتونو. دونك لو طو غوتونو هو لو طو الكبير. دونك بالنسبه للعام الاول غيبقى لينا 40، العام الثاني 40%. ماشي علاش كيرجعوا لي هادشي بالاصفر؟ 40%. في العام الثاني 40%. في العام الثالث اوسي 40%، لان مازال كبر لينا من لو طو كونستون. ثاني 40% في 2013. في 2014 ولا لينا لو طو كونستون كبر من لو طو ديغريسيف. دونك غادي ناخدو 57.14. وفي لاني الاخرى غادي ناخدو لو طو ديال 100%، لانه كبر من لو طو ديغريسيف. دونك غادي نمشيو غادي نحسبوا لا دوتاسيون ديغريسيف. دونك قلنا لا دوتاسيون ديغريسيف كتساوي لينا الباز دو كالكول فوا لو طو غوتونو فوا ان سور 12. دونك هنا راه عندنا ان، ماشي بحال لو بروميير كا ملي كانت عندنا اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها او ديبي ديال ليكزارسيس. دونك هنا عندنا ان فيها غير 3 موا ماشي 12 موا. دونك غنديرو 3 سور 12. Et voilà. La dotation constante, شنو كتساوي لينا؟ Donc la dotation constante تساوي لينا الفالور d'origine fois le taux constant. نكتب 20% لأن هنا ما طالعش عندي في المية، fois n sur 12. n عندنا 3 mois sur 12. Et voilà. غادي نشوفوا واش عندنا امورتيسمون، يعني واش عندنا دوتاسيون نون كورونت ولا ريبريز نون كورونت. شنو كتبان لكم؟ بلي عندنا دوتاسيون ديغريسيف كبر من دوتاسيون كونستانت. دونك نيشان غادي نجي انا عارفه بلي غتخرج ليا بوزيتيف، نديرو كتساوي نديرو دوتاسيون ديغريسيف ناقص دوتاسيون كونستانت. بلاتي
égale dotation dégressive moins dotation constante. Et voilà. بالنسبة للفالور نت كونطابل شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لينا هي الباز دو كالكول ناقص دوتاسيون ديغريسيف. اي فوالا. دونك دابا غادي هاد لا فالور نت كونطابل هي الباز دو كالكول في 2011. دونك خرجت لينا 396,000. دونك دوتاسيون ديغريسيف 2011 غادي تساوي لينا الباز دو كالكول مضروبه في لو طو غوتونو. بالنسبه لان غادي تكون كتساوي لينا هنا 12 على 12 صافي دونك بلاش ما نديروها. لا دوتاسيون كونستانت في هاد لاني اللي ما غاديش تكون كتساوي لينا لاني الاولى لان في الاول دايز عندنا غير 3 شهور. دونك هنا غيكون عندنا 12 موا. دونك غادي نديرو égal valeur d'origine. شتي هنا ما خديتش الباز دو كالكول اللي كناخذ الفالور دوريجين ان في دوتاسيون كونستون الفالور دوريجين فوا لو طو كونستون. طو كونستون دائما كيبقى عندنا 20%. ما كنخدموش بهذا اللي حسبنا. كنحسبوا كنديروا 100 على ان دونك فوا 20% لأننا درنا 100 على 5 تعطينا 20%. 12 على 12 دونك بلا ما نديروها. دونك خرجت لينا 88,000. إذا شفتو راه كيف ما خرج لينا في ليكزومبل الأول. دونك عندنا 2012 و 2013 و 2014 كاملين غادي ندوز فيهم 12 شهر. دونك غادي نعاودو نكتبو هذيك 88,000 في هاد لي زاني، ولاني الاخرى غادي تكون كتكمل لينا لاني الاولى. يعني الا شدينا 88,000 ونقصنا منها 22,000 غادي تساوي لينا لا دوتاسيون ديال 2015. مي ماشي مشكل غادي نحسبوها. دونك غادي نديرو كتساوي الفالور دوريجين كما قلت لكم ما كنديرش الباز دو كالكول. الفالور دوريجين هي اللي كنخدم بها في 20% في 9 على 12 لان في الاخر بقات لينا 12 بقات لينا 9 موا باش نكملو 5 دونك اي فوالا. دونك الا زدنا 66,000 على 22,000 تعطينا 88,000. هو داكشي اللي قلت لكم. الا درنا 88,000 ناقص 22,000 تعطينا لا دوتاسيون ديال 2015 لان لا دوتاسيون الاولى والاخرى كيكملوا لينا بعضياتهم. دونك غادي نشوفوا دابا بالنسبه واش عندنا دي ان سي او بيان ار ان سي. دونك ثاني هنا كيبان لينا بلي دوتاسيون ديغريسيف كبر من دوتاسيون كونستون. دونك كتكون عندنا دي ان سي. دونك غنديرو ايغال دوتاسيون ديغريسيف ناقص دوتاسيون كونستانت. اي فوالا. بالنسبه للفالور نيت كونطابل كتساوي لينا الباز دو كالكول ناقص لا دوتاسيون ديغريسيف. فوالا. هاد الفي ان سي ديال 2011 هي الباز دو كالكول في 2012. دونك ساوات لينا 23,237,600. دونك نحسبو الدوتاسيون ديغريسيف شنو غادي تساوي لينا هي الباز دو كالكول فوا لو طو روتونو. هنا عندنا 12 شهر دونك ما كاين حتى شي مشكل. دونك هنا شنو كيبان لينا يعني مازال لينا دوتاسيون ديغريسيف كبر من دوتاسيون كونستون. دونك غتكون عندنا دي ان سي. دونك ايغال دوتاسيون ديغريسيف ناقص دوتاسيون كونستانت. اي فوالا. بالنسبه للفالور نيت كونطابل كتساوي لينا الباز دو كالكول ناقص دوتاسيون ديغريسيف
دونك هاد ال VNC ديال 2012 هي الباز دو كالكول ديال 2013. كاين بزاف ديال لي كالكول، الفيديو غيكون طويل. 142560. دونك دوتاسيون ديغريسيف غادي تساوي لينا الباز دو كالكول فوا لو طو روتونو 12 شهر، ماشي مشكل. دونك هنا شنو كيبان لينا؟ ولات لينا لا دوتاسيون ديغريسيف صغر من لا دوتاسيون كونستون. دونك نيشان غادي تكون عندنا ريبريز. دونك انا قلت لكم قبيله باش ما تخرج ليا نيجاتيف، لان ريبريز كتعني لينا موا. دونك غادي ندير دوتاسيون كونستون ناقص دوتاسيون ديغريسيف. نتوما تقدروا ديروها عاديه، يعني ديروا دوتاسيون ديغريسيف ناقص دوتاسيون كونستون تخرج لكم بالموا، وغادي تحيدوا الموا وتحطوها في البلاصه ديال الريبريز. اي فوالا. بالنسبه للفالور نت كونطابل غتساوي لينا الباز دو كالكول ناقص لا دوتاسيون ديغريسيف. اي فوالا. هاد ال VNC هي الباز دو كالكول ديال 2014، فيها 85,536. دونك دوتاسيون ديغريسيف غتساوي لنا الباز دو كالكول فوا لو طو روتونو اللي هو 57%. ان دائما هنا عندنا 12، يعني ما تخلق لنا شي مشكل. دونك عندنا ثاني ريبريز. دونك انا غادي ندير طو كونستون ناقص طو ديغريسيف باش ما تخرجش ليا بالموا، لان ما لقيتش كيفاش نحيد الموا. فوالا. ال VNC غادي تساوي لينا الفالور الباز دو كالكول ناقص دوتاسيون ديغريسيف. اي فوالا. هادشي اللي سويت. دونك هاد الريزولطا اللي خرجت ليا هي الباز دو كالكول في 2015. دونك الباز دو كالكول غادي تساوي لينا 36,160 فاصله. دونك انا غادي ناغروندي ب 0.01. عندنا فاصله 36,660.729. دونك مادام عندنا 9 مورا جوج انا غادي ندير 3. دونك غادي ندير 73. اي فوالا. في لا دوتاسيون ديغريسيف غادي تساوي لينا لا دوتاسيون ديغريسيف. شنو غادي تساوي لينا؟ هي هاد الباس دو كالكول اللي لقيناها 100 36,660 خصنا نضربوها في لو طو روتونو. لو طو روتونو هو 100%. دونك غادي نضربوها في 100 على 100 في 100% وخصنا نضربوها في ان اللي بقات لينا. دونك كما قلت لكم بقات لينا 9 موا. دونك نضربو في 9 sur 9. علاش درنا sur 9؟ لان هي لا ديغي اللي بقات، يعني ما عندناش اكثر من ما عندناش 12 شهر في لا ديغي ريستونت باش نديرو 12 شهر. دونك حنا بقات لينا غير 9. دونك داكشي علاش غادي نديرو 9 sur 9. دونك 9 sur 9 صافي 1. 100% صافي 1، يعني لو طو ديال 100% هو 1. دونك غادي نكتبوها نيشان. دونك غادي تساوي لينا ملي غنضربو 36,660 في 100% فاصلة 37 فاصلة 73. ملي غنضربوها في 100% راه تبقى هي نفسها. دونك هذه هي لا دوتاسيون ديغريسيف في 2015. دونك دابا غادي نحسبوا لامورتيسمون ديروغاتوار. دونك ثاني هنايا عندنا لامورتيسمون كونستون كبر من لامورتيسمون ديغريسيف. دونك غادي تساوي لينا égal la dotation constante ناقص la dotation dégressive.
بقات لا دوتاسيون ديغريسيف. اي فوالا. اي بالنسبه للفالور نيت كونطابل، الفالور نيت كونطابل كتساوي لينا الفالور الباز دو كالكول كنقصوا منها لا دوتاسيون ديغريسيف. دونك الى ولا كيعكس ليا في الاخر. دونك غادي ملي غادي نديروا الباز دو كالكول اللي هي 36660.73 غادي نقصوا منها لا دوتاسيون ديغريسيف. لا دوتاسيون ديغريسيف حتى هي فيها 36660.37. دونك غادي تبقى لينا في الاخر زيرو. وهذا هو البرانسيب. يعني في العام الاخر ضروري خاصكم تلقاو الفالور نيت كونطابل كتساوي لينا زيرو. دونك سي تو بور لو دريساج ديال البلان دامورتيسمون ملي كيكون عندنا اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها او كور ديال ليكزارسيس كيكون عندنا سيستيم دامورتيسمون ديغريسيف. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ديال ou bien l'enregistrement sur le journal de l'entreprise فهو بحال كيف ما درنا في الجدول الاول. يعني في لو بروميير كا اول حاجه مثلا الا بغينا نسجلوا لا دوتاسيون في 2011 اول حاجه غادي نسجلوا لا دوتاسيون لا دوتاسيون كونستانت اللي هي عندنا 88000 هي هذه. غادي نديبيتيو لو كونت دوتاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles وغادي نكريديتيو لو كونت amortissement des matériels de transport بلا فالور ديال 88000. من بعد خاصنا نونغوجيستريو هذيك لا ديفيرونس ما بين لا دوتاسيون ديغريسيف لا دوتاسيون كونستانت. دونك هنا كانت عندنا دوتاسيون نون كورونت غادي نسجلو غادي نديرو في لو جورنال اون فا ديبيتي غادي نديبيتيو dotation non courante sur amortissement dérogatoire وغادي نكريديتيو لو كونت provision pour amortissement dérogatoire بهاد لا ديفيرونس اللي هي لاشي ما كيبانش ليا. دونك اللي هي 70400. اي سيتو في الغوبريز راه حتى هو وريتكم كيفاش كديروا ليكريتور. دونك مثلا الا بغينا نونغوجيستريو لا دوتاسيون ديال 2014 اول حاجه كنسجلوا لا دوتاسيون كونستانت غادي نسجلوها ب 88000. غنديبيتيو لو كونت غادي نديبيتيو لو كونت دوتاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles غادي نكريديتيو amortissement des matériels de transport le montant ديال 88000 يعني لو مونطون ديال لا دوتاسيون كونستانت. اي غادي نسجلوا لا ريبريز. لا ريبريز كانت عندنا فيها وفي لا ريبريز غادي نديبيتيو لو كونت provision pour amortissement dérogatoire وغادي نكريديتيو لو كونت reprise non courante sur amortissement dérogatoire le montant ديال 33124 فاصلة 72. et c'est tout. دونك دابا كنظن باللي تعلمنا كيفاش نحسبوا l'amortissement comment calculer l'amortissement في les deux cas ملي كيكون عندنا amortissement constant او لا amortissement dégressif. وملي كتكون عندنا في l'amortissement constant une immobilisation اللي شريناها في الاول ديال العام une immobilisation شريناها au cours de l'exercice كذلك ومثال بالنسبه l'amortissement dégressif. شفنا كيفاش كنديروا لي زيكريتور. دونك حنا خدمنا على l'amortissement constant في الفيديو اللي قبل. هاد لا فيديو خاص بالامورتيسمون ديغريسيف. اي بهذا كنكون وصلنا لا فان ديال هاد لا فيديو. si vous avez aimé bien sûr la vidéo خليو جيم بارطاجيو مع صحابكم ديروا سبسكرايب وفعلوا الجرس باش توصلوا باي فيديو كنزلوا على القناه وتمشيو لونشينمون صحيح. au revoir.